شبابنا الحمد لله فيه الخير العظيم، وراني ربي سبحانه وتعالى العجب العجاب في شبابنا. والله شفنا العجب العجاب. يعني شباب لما تشوف انسان بالنظرة نتاعنا احنا تقول ميؤوس منه، ميؤوس منه، ميؤوس منه، يسمع لك كلمة ولا اثنين ومن بعد تلقاه في بيت الله يصلي، والله تفرح. يعني كاين شباب ما شاء الله، وانا نقول لك والله ليست جهويه ولا اقليمية، شبابنا في الجزائر فيه خير عظيم والله. جربناه وعالجناه وزاولناه وتكلمنا معاه وبشرناهم، وكان عندنا احتكاك كبير معاهم في السنتين الاخيرتين. والله شبابنا فيه الخير. شوف بالسكر نتاعو وبالمخدرات نتاعو وبالاجرام نتاعو فيه الخير، فيه خير عظيم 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 جدا. يعني فيه واحد الطيبة والعاطفة مهمة، ولكن العمى فقط، العمى. احنا حبينا واش نديرو؟ نعاودوا نشعلوا الضوء باش تبان المعالم تاع الناس، هذا ما كان، باش يعاودوا يشوفوا الطريق، هذا ما كان. والهداية بيد من؟ بيد مولانا سبحانه وتعالى، ما نحن الا سبب فقط.